السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا مرحبا بجميع متابعينا. رجعنا لكم اليوم إن شاء الله ظهور قناة ليبية جديدة، قناة مختصة بالوثائقية. مبدئيا تو ال publicité اللي فيها تشير لكونها باش تكون إن شاء الله تكون قناة مميزة وباهية، ونزيد نتعرفوا أكثر على ثقافة جارنا الليبي، وإن شاء الله يكون حاجة باهية. باهية. بالنسبة للتردد نتاع القناة، كما تراو فيه على النيلسات حزمة عامة 11137 verticale 27500. كيفاش نصبوا ال fréquence؟ بطبيعتك تنزل كلمة ميني في ال commande، تطلع لك installation، انت والنوع نتاع الريسبتور نتاعك satellite. كيف ما تراو، اول ما تعمل تبدل ال flèche اليمين على يمينك انت، تطلع لك كيف ما تراو هكاك تبدل، تنزل OK، تنزل ajouter، تحط 11، زيدهم واحد، 137. كانها horizontale تبدلها verticale وتهبط recherche TP، تعمل recherche TP، ما تمس حتى شيء، خليها non non. بطبيعتها كانها fréquence جديد عندك باش تهبط لك في الاخر، موش fréquence جديد واسمه غير بركة تبدل تاع القناة، تلقاها موجودة في بلاصة. المهم تحط الاسم وتشوف. ها كيما تراو فيها هنا في اخر القمر، ليبيا الوثائقي. ان شاء الله تكون قناة مميزة ونستمتعوا بها الناس الكل. السلام عليكم ورحمة الله.